انتم بنات الخير، بحكم اننا مقبلين على فصل الصيف كيكونوا العرايسات ما شاء الله. الله يعز الحرف المغربية والصناعة التقليدية ديال بلادنا. من هنا تنحيوا الصناعة ديال البلاد وتنحيوا الناس ديال فاس. انتم النكافات واثمنه جد مناسبة في الرصيف مدينة فاس. هادو خويا شحال قلتي؟ 750. الشراطي باب راس الشراطي باب السنسله. بنات الخير، هانتوما الاخوان والاخوات، اللي بغى الحاجة اللي تكون متقونه وزوينه يجي لمدينة فاس. تنبغيكم كاملين في التعاليق وفي les commentaires تحييو مدينة فاس والناس ديالها، وتحييو الصناعة التقليدية ديال بلادنا، لان الا مشات هاد الحرفة حتى ماتت وانقرضات راه ما غيبقاش شي حاجة اللي غنشوفوها اللي متوارثه من جد لجد. ها انتم بنات الخير، اشياء اللي هي رائعة جدا واللي ما دار اليد ديال الحنة، وان شاء الله يا ربي ما يجي الصيف حتى تركب في هاد العماريه. ها هي بنات الخير، هادو بالنسبة للناس اللي كيتابعوني من برا المغرب، هادو ديال العريسات، بنات المقبلين على الزواج. هذه هي العماريه المغربية فاسيه بنات الخير. هانتوما بنات الخير، هادو كتحط فيهم المعلمة النكافات راه كيعرفوهم لاش كيليقوا، تيحطوا فيهم الحنة وهادو تيدو فيهم الدفوع. الناس مراكش كيقولوا الزغاريت. هانتوما بنات الخير، حنا هادشي راه عندنا في مدن اخرى بالثمن. شوفوا هاد الصنيديق شحال غزال. تعمدت باش ندير لكم هاد الفيديو بقربة ان شاء الله بيد الرحمن الصيف. وهذه هي الميده اللي تدور فيها العروسة، هي هذه. انا غنخلي لكم carte visite ديال الاخ اللي مهتم يتواصل معاه، والاثمنه راه كيتصايب. هانتوما بنات الخير، شوفوا على ميادي، ميادي رائعين صراحة، غزالين هاد الميدات.